يا مساء الخير عليكم. حاجات اتربيت عليها ومش هربي ولادي عليها. يعني دي سلسلة كده فكرت اعملها لكم. الحاجات اللي انا اتربيت عليها وبعد ما كبرت و... وفهمت، عرفت ان احنا كنا غلط او اهالينا كانوا غلط. حاجات اهالينا ربونا عليها واحنا للاسف اكتشفنا مع الوقت انها كانت غلط في المجتمع وما بنربيش عيالنا عليها. كان في موقف كده افتكرت وانا قاعدة بالصدفة زمان كده وانا طفلة صغيرة، كنت مثلا رابعة ابتدائي، خمسة ابتدائي، في الحدود دي. وكان يعني كنت قاعدة عند جدتي. في اليوم ده كنت عند جدتي، وكان بعد جدتي كده بشارع كان في محل بقالة كده كنا بنجيب منه حاجات. فجدتي في الوقت ده قالت لي ايه؟ قالت لي روحي قولي لتيتا فلان، تمام، الست اللي هي الست الكبيرة برضو، دي كانت جدة برضو. روحي قولي لها ان تيتا بتقولك عايزة حاجة معينة يعني من بقالة، وهتديكي ايه، وبكرة هتقبض وتجيب لك الفلوس. فهي تيتا الله يرحمها كانت متعودة على كده، يعني هما يعتبروا جيران وصحاب وكل حاجة. فرحت، فقالت لي ايه؟ قالت لي قولي لها ما عنديش حاجة، مفيش. فوانا واقفة جه حد تاني طلب نفس الحاجة اللي انا عايزاها، فطلعتها له وخدت الفلوس. فروحت لتيتا قلت لها يا تيتا على فكرة بتقولك ما عندهاش، بتقولي ما فيش حاجة ومش هديكي حاجة. وهي قالت لي كده، قالت لي انا مش هديكي حاجة. بقول لها طب ما حضرتك اديتي الولد اهو. قالت لا انا مش هديكي حاجه. تمام. فخدت بعضي فايه، رحت قلت لتيتا، راحت تيتا قالت لي ازاي كده؟ هي قالت لي كده؟ قلت لها، قالت لي ازاي؟ تمام. واتضايقت قوي، فراحت بعتة معايا خالي، قالت له روح معاها وشوف الحوار ده وكده. راح رايح معايا. اول ما راح، فالست اول ما شافت خالي جاي معايا راح بيقول لها ايه انت عندك كذا؟ راحت قالت له اه طبعا. وراحت ايه، مطلعه له الحاجه اللي احنا كنا طالبينها. فبيقول لها طب ما اديتهاش ليه للبنت؟ قالت له لا هي ما جاتليش. انت جيتي لي؟ قلت لها ايوه انا جيت لك. قالت لي لا. قلت لها لا انا جيت لك وقلتي لي انا مش هديكي حاجه، وروحي قولي لتيتا لا. قالت لي لا ما حصلش. ايه ده؟ بنتي دي كدابه مش عارف ايه. فراح خالي راح ايه، راح مخبط على كتفي كده اللي هو اسكتي. فانا كطفله وقتها كنت شايفه ان الست الكبيره اللي بالنسبه لي زيها زي تيتا، ايه الكدب ده؟ انت بتكدبي ليه؟ وليه مش قد كلامك؟ لما روحت البيت فخالي قال لي تيتا الكلام، فتيتا قالت له ايه طب خلاص ماشي. انا بقى مشكلتي كلها ان ايه، انا مش كدابه، انا مش كدابه، انا طفله مش كدابه. طبعا كنت ساعتها مش شايفه نفسي طفله، انا مش كدابه، انا ما بكدبش. هي قالت لي كذا، هي اللي بتكذب. فجدتي قالت لي طب خلاص. جدتي كانت فاهمه اللي هي مثلا بتداري موقفها بالكلام، فقالت لي خلاص خلاص اسكتي بقى وكفايه. والدتي رحمه الله عليها، ربنا يرحمهم جميعا، قالت لي انت ايه اللي بتعمليه ده؟ قلت لها ايه اللي بعمل؟ الست كدابه. قالت لي عيب، عيب نقول على حد كبير بيكذب. قلت لها بس بتكدبني. قالت لي مش مشكله لما تكدبي وانت صغيره، بس عيب، عيب لما تقفي قدام حد كبير سنا عنك وتقول له انت كداب، عيب. فدي من الحاجات اللي انا اتربيت عليها طول عمري، ان انا ما ينفعش حتى لو الكبير ده بيكذب وعارفه انه بيكذب ما ينفعش اكدبه. للاسف لحد دلوقتي، يعني لحد دلوقتي لو انا قلت على حد كبير كده كداب او هو بيحور يعني وكده وانا ابقى عارفه، فممكن اقول للشخص يعني اللي عايزه ابرأ نفسي معاه، بيني وبينه اقول له على فكره هو بيكذب، بس ما بي يعني قدامه ما اقدرش اقول له انت كداب. للاسف اتربيت على كده. فقررت بقى دلوقتي ما ربيش عيالي على كده. لا، الكذاب بيكذب عادي، الكذاب قصدي الكبير بيكذب عادي. كبير سنا بقى، كبير مقاما بيكذب. اللي بيكذب بيكذب، ملهاش علاقه بسن. ممكن يبقى حد كبير كذاب وحد صغير صادق. فبربي ولادي دلوقتي على كده. الكذاب بقى الكبير بقى بيكذب. الكبير ما بقاش بيكذب في حاجات صغيره تتعدى، لا. انا ابني لو جه قال لي على حد حاجه وقال لي ان هو بيكذب هصدقه، هصدق ان الكبير بيكذب وهصدق ابني، وهقول له ايوه صح اعمل كده، وقول عليه كذاب.
عشان للاسف الكذب دلوقتي ما بقاش مجرد حاجات صغيره، ولا في محل بقاله، ولا الكذب بقى في حاجات كبيره قوي. ومعلش يبقى حتى جوه البيت وجوه الاهل كمان. فعشان كده حبيت اقول لكم الفكره دي. انا مش هربي ولادي زي ما انا اتربيت ان الكبير ما نكدبوش. الكبير شخص ومش ملاك، وبيكذب عادي جدا، ومش قله ادب ان الصغير يقول عليه انه كده. بس كده. واتمنى تقولوا لي ايه اللي تربيتوا برضو عليه وحسيتوا ان هو كان غلط والمفروض تربوا ولادكم على عكسه. سلام عليكم.